سلام، سميتي حمزة حجاج، في عمري 27 عام، مصمم ازياء مغربي ساكن في مراكش وكابر في مراكش. دابا حاليا تنقاد les articles اللي تيكونوا فيهم touche مغربية واللي inspirés من داكشي اللي كاملين تلبسوا في المناسبات، سواء جلباب مغربي، سوا زربيه مغربيه، حنجيره مغربيه، يعني كاع les articles هادو حتى من الخزانة حتى هي، يعني كاع les articles وكاع الحوايج اللي مغربيين تنقاد بهم شي article اللي يكون مغربي وباش ننشروا الثقافة ديالنا. تندير كلشي، تنحط ال conception ديال الموديل، تنفصلو، تنخيطو، تقريبا المراحل كاملة هما اللي تنديرهم. خدمت بزاف صراحة. خدمت اول حاجة بديت بها هو التوب ديال الجلباب مغربي، حولتها ل ensemble، عاوتاني زربيه مغربية حولتها ل sac، حنجيره مغربية حولتها لجاكيت، وتوب ديال الزليج المغربي، والتوب ديال الخيمة المغربية تا هو. normalement كل حاجة تيكون عندك fournisseur ديالها، بحال مثلا الحنجيره المغربية تنجيبها من الاطلس، عندي fournisseur تمايا اللي تيجيبهم ليا نيشان وتنقادهم على حساب العبارات اللي بغيت. الاخرين كل مرة fournisseur، تيخص غير تلقى ال fournisseur اللي غيعطيك qualité اللي مزيانه، اللي غتعطيك واحد l'image انت مزيانه، واللي غتخلي الناس يلبسوا واحد ال qualité اللي زوينة حتى هي. هادو اللي فيهم touche مغربية صراحة ال conception تنجيبها من عندي، حيت ديما تيكونوا عندك افكار وتيخصك تطبقهم. الافكار ديما كاينين، بقات غير في امتى تطبقهم وكيفاش تطبقهم. صافي من بعد صراحة في الاول تيكون عندك واحد الشك، ولكن من بعد ما قضيت ديال الجلابه مغربية وزعما الفيديو طلع في les plateformes كاملين تقريبا، الناس عجباتهم وعجبهم ال conception. صافي من بعد عاود sac بزربيه مغربية حتى هي. صافي فاش شفت الناس تفاعلوا مع داكشي وليت اي حاجة مغربية تنحاول نقاد بها شي حاجة اللي تكون تلبسها في اي بلاصة، ماشي تسنى ضروري مناسبة اللي تقدر تخليك تلبسها. على حساب كاينين les articles اللي تياخذوا لك 3 السوايع 4 السوايع، ولكن كاين l'article اللي غياخذ لك تقريبا نهار حتى اليومين كاع. بحال مثلا الزربيه اللي رتيتها sac كان خصني ضروري نخيطها بيديا حيت ما غتخيطلكش بالماكينه. بحال هذيك خدات ليا بزاف ديال الوقت. ديال الحنجيره حتى هي المغربية حتى هي فيها شوية الخدمة حيت تيكون فيها داك الموزون وتيبقاو يترسوا لك البراوات وداك الشيء. هادشي صراحة تيعطل لك شوية ال processus وهو اللي تيخلي التكلفة تطلع شي شوية حتى هي، ولكن هادشي جاري به العمل، وهادشي هو اللي تيخليك ديما تزيد لقدام، حيت داك الصبر هو اللي تيخليك ديما les articles تبدع فيهم اكثر. كاينين صراحة les articles اللي مهتمين بهم الناس، سواء في les artistes تيكونوا مثلا باغيين يطلعوا في les shows ديالهم ولا في les festivals، تيبغيو شي حاجة اللي تكون فيها ديك l'identité مغربية باش حتى هما يفتخروا بالثقافة ديالنا. كاينين حتى مغاربة اللي على برا، سواء في l'Europe كاملة تقريبا، فرنسا، الالمان، سبليون، طاليان، سويسرا، وكاينين حتى الناس في ميريكان وكندا حتى هما اللي تيكونوا مهتمين بهذا الشيء هذا باش يبينوا ديك l'identité ديالهم ويلبسوها في اي دولة باش يعرفوهم الناس راهم مغاربة. بصراحة تقدر تلبسهم في اي بلاصة، حيت ما تنكونش دايرة داكشي زعما تقليدي 100%. عندك لمسه تكون تقليدية وتعاوتاني تردها عصرية باش يقدر اي واحد يلبسهم في اي بلاصة، وسواء في بحال les jaquettes اللي قاديت بالزليج المغربي، بحال جلابه درتها ensemble، بحال التوب ديال الخيمة، اي حاجة راه normalement تيلبسوها الناس وفي اي بلاصة، هي باش une fois غتشوفهم غتعرفهم بلي راهم مغاربة، فهمتي. صراحة خدام على collection جديدة وماشي غير ديال الدراري وانما حتى ديال البنات، حيت ديما البنات تيقول لنا حتى حنا بغينا شي حاجة، خصوصا من بعد ما قاتل ديال الطرز الفاسي كاع البنات تقريبا كانوا تيسولوا عليها، داكشي علاش collection الجاية غيكونوا فيها دراري وبنات. الصراحة كاينين بزاف سواء على برا سواء في المغرب. في المغرب في بالي صراحة 3 ديال الاسماء، كاين ديستانكت، كاين سعد المجرد، وكاين الكرانديتو. لا صراحة ما حاولت نتواصل مع حتى شي واحد، حيت تنقول مازال خصني بزاف ديال الحوايج اللي غنقادهم واللي غنخلي كل واحد يتبراندا بال style ديالو، وديك الساعة غنعطيهم احسن ما عندي. باش يوصلك جديد فيديوهات الانباء تيفي، تابونوا معنا في la chaîne يوتيوب وفعلوا الجرس.